مال هذا الريوق هسه ادري ايش هالمعده. يعني هسه كون لبنه وزعتر، جبنه بيضه، قشطه، مربى، زبد، توستا، هيجي هذا الريوق الزين. بس مو مال هاي السوالف اذا مو والدهن كله يطفر على الطباخ والدنيا تشتعل والطاوات ما يحسبوا عينه علينا ريوق. شو نسوي خيا؟ امرنا لله. انا بالنسبة لي حاكل لبنه وجبن، اقدع ريوق خوش وشاي، بس هاي مو لي، فلازم اسوي يعني هاي الاشياءات. صار لي ساعة اثرم طماطتين، شوكت يخلص؟ الله اعلم. حبايب، من كتبت ال story لحد هسه الاشعارات شكو. جوج اليوم جمعة مو جمعة اثنين، والله ما ادري، انتهت علي الجمعة من العيد من الاثنين، والله ما ادري، بس لين عطلة حدا حسها جمعة. انه مو هنا المشكلة، المشكلة انه البارحة عبالي خميس وحق هاي اللبنة بعد. ماما، تسوين بس؟ لا، story بيكم متعقدين. الجبنة الزينة والتوست والش اسمه الزعتر الاحمر الجميل الحامض البسمسم خوش، ونخلي هسه زيت الزيتون وابوك الله يرحمه. ما هذا؟ انها طماطة في البيض، في البيضة، شنو بالبيض؟ الطماطة الملچوعة مع البيض الأصفر والشاي المهيل مع الخبز الحار أو الصمون حسب المتوفر. واللي جوجو من الحبايب من الصبح إلى الصرين حامضتي. okay.